شنو؟ ليش خايف؟ ليش خايف؟ خايف من العملية نفسها، يعني مو خايف لا توجع، خايف من العملية. 160. 160 الف. ثلاثة ذيك الدجاجتين ساموديش اسد. نشوفه شلون هذا يطلع ويا توم وجيري. غمزت علي. يلا هسه انت رجال الزلمة. واحد من الباب. غمزت بوجهي. حبايبي، طبعا اليوم احنا ماخذين مهيمن لطبيب الاسنان وطلعنا نشوف الشارع شلون ازدحام، تفاجئنا، يعني ماكو واحد يمكن قاعد ببيتهم، يعني من الفرع مالتنا بالقوة طلعنا، ازدحام من هناك كلش. زين هسه حشوفكم. هاي كل الناس طالعة اليوم سفرات على الشمس الحلوة. حتى ماكو مكان واحد يقعد، الناس كلها طالعة سفرات اليوم. باكر مطر بس اليوم صحيح. هذا الازدحام مال طريق شقلاوة. شوف الجو ايش قد حلو. يعني ازدحام، احنا فرحانين بالازدحام صراحة. الناس يعني انا افرح اشوف الناس كلها طالعة وكلها تتونس. حبايبي، طبعا مهيمن سنة يوجع، جبناه طبيب الاسنان. راح يقطعوا له عصب. شنو شعورك؟ مبنج خطية. ليش خايف؟ ليش خايف؟ خايف من العملية نفسها، يعني مو خايف لا توجع، خايف من العملية. لا لا، هو اللي يقعد على هذا الكرسي يخاف. هو شغلتين تخوف. انا ايدي كرسي طبيب الاسنان ها وسدية مال عمليات. يعني هاي دي شقت خيطوا بدون بنج. اي حياة طبيعية يعني، بس المشكلة هسه انت تحس بخدك؟ يعني لا. جماعة مهيمن محشي سنة حشوة مؤقتة، شفتوا اليوم يوم الطبيب زين، فمو قال تاكل على سنة، شوف شلون ياكل، شلون تاكل والله. استغل الجاذبية. هي يدير راسه ياكل، شو والله هيك ياكل. وزين هو يدير راسه، انا من يمي حتى التليفون هيك ميلته، شكو سوى فينا حالة نفسية. اكلكم. ها. انا كنت لا تاكل هذا لكم، عشان كنت اكل هذا اني. اي عافية، انت بدك تاكل من البقلاوة، تعال ايش تاكل. واو، الجهال ياخذون من البقلاوة والكبار ياخذون من العودة، ماكو هيك شيء. لا ما اكل بالعافية حبيبي. طبعا انا ببيت رامي اخويا، جينا شوية نتعلل يومهم. هلا حبايبي، صباح الخير، شلونكم؟ طبعا اليوم انا ومصطفى استغلينا الصباحية وجينا لسوق شيخ الله نتسوق، ونريد ناخذ طيور السمان لان يعني عندنا طيور السمان اثنين ماتن على مود ماسه ناخذ لها، فخليكم ويانا اليوم جولتنا بشيخ الله. نسأل دجاج لأمي بيش يبيعون. ايه؟ هذا يلا تشوف لنا. هذا بيش هذا دجاج. دجاجة ب 15 وديج ب 25. ها؟ ايه فاش. هذا ثوم ب1000 بس فاش، يعني بطنه فاش. يلا خلينا نعبر طب السوق. بيش بصلة؟ ب1000 الكيلو؟ نعم. اريد نيوكل. راح ناخذ بصل اخضر نص كيلو لان انا يعني عندي بصل. بس يا دكتور. هاي البامية ب3.5 بس بعدها جديدة يمكن. وهي شو وقت تنزل البامية؟ شوفنا لا نجيب بيش. لا شوف ذاك اللي قدام ذاك. ب1000 ونص. 15 ونص. 1750. يعني 15 ونص يعني بال طيب. شو اسمه 3 ونص. كاكي ولا اي يعني نفس الوضع مالي تقريبا. ها. بتيتة ب1000، طماطة 1500. ها يلا خلي يحط لنا كيلو. كيلو. هاي البارحة مهيمن يقولها لأمي اشتري لي، فأنا راح اشتري له اليوم. تكرمون. مصعب اخذ هالمرة جزر هم. كيلو؟ لا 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 تاخذ. هذا ناعم. اي حلو. عين ما تركيا. هذا طير السمان. بيش؟ ماكو صاحبي. خلنا شنة جديدة. تجيب انا اشيلها. هذا شنة الباص. جديدة خلنا. هاي فروجه مصطفى. هاي بيش وحده فروجه. ما ادري ما ما ادري والله خلينا نشوف من بيش. ما طالع منها. ايه هاي ايش قد سعره فروج؟ ليش؟ هذا الامريكي. تعال نشوف البيش. المناسبة عن بين سابقا. ها. يلا مصطفى شوف انا هاي البيش الامريكي. هاي ايش قد سعره؟ 160. 160,000. ثلاثة. ذيك الدجاجتين. ساموديش اسد. نشوفه شلون هذا يطلع ويا توم وجيري. 2000. ها؟ سمان بين ما تبيض اللي اخذناها. شنتنا جديدة. هاي من هنا واحد ياخذ اذا دجاجه تكرف. ايه. هسه انا آخذ. إن ذاك اليوم اكلنا من هذا هم. هذا قبله. أو هذا اول واحد. هو هذا مال دجاج اكلنا من عنده. بيش كيلو؟ كيلو ب1000. احنا يمنا كيلو ب1000. خلينا ناخذ ما دام وصلنا. إيه. ناخذ من هذا ولا من هذا؟ هو نفسه. هذا راس المال؟ شو بالله شو بدي اشوفه؟ ناعم. اي نفسه هو ناعم هذا. يلا. زوج ب10. هذا زوج، هذا زين زوج ب10. والله طبعا قامت تمطر. ما ادري مبين المطر لو لا. ها ما تقدر تطلع؟ لا اقدر. ارانب. ياكلون هذني. مصطفى ما يقبل نشتري ارانب. احنا هنا بالعراق يقولون ارانب مو زين بالبيت، ما اعرف لا ليش. انا مو على مود موضوع هذا زين ومو زين، انا ما ادور على السؤال. والله بس يعني تاكلون البزونه خطيه. تاكل بس إلنا بزازين، شلون تاكلون إيه، البزونه؟ تاكلوا شنو؟ احنا عندنا بزازين لو يابا اكو بزونه تاكل ارنب، كتبوا لنا بالتعليقات. صغير ذا هو قدرت طبعا. حبايبي طبعا شفتوا البارحه الجو باربيل شلون شمس وصحيه، وقلت لكم باكر تمطر، شوفوا اليوم مطر. ايه بلشت تزخ وتوقف. إيه. توقف والله يستر من القفله مالتها. حبايبي طبعا هسه جبنا صباح الخير مهيمن. حلوة. افتحها افتحها لا تكمز. اوه فدوه كمزت علي. يلا هسه انت رجال الزلمه. كمزت بوجهي. انا ما اسوي. مصطفى لزمها. بالمناسبة بما ان اني يعني برا هسه، هذا البيت ابو القرمدي قلت لكم يصير قبال بيت امي من ذيك الصفحة، يصير بصفنا هذا البيت الفوق. ما ابي شيء. اي مهيمن شوف اول شيء يجي عليه. شلون صغير؟ اذا انت رجلك مال عمالقة شو اسوي لك؟ هاي لبسه واسكت، ماكو اكبر. هذا 46 شو اجيب لك بعد؟ الباب ما تنسد. لبس والله. شنو الرجعة؟ مهم لك. اي ها هي مهيمن، ها هي. يلا جيبي علاليك. شنو بس ذني مسوقين ب 20,000 الربيش؟ جيب هذي بعد. ما احبه. هذا طالو. اي والله راعي. راعي تجربيه. زين هذا ابيض واسود شلون راح يتراهمون؟ قتلها مصطفى. وين الاكل مالتهم؟ يا ما سبع عليه. ها شنو؟ ها شنو؟ شو فرحان وكيفه؟ بنسوي ريوق. لا تبوي. ليش شو مسوي؟ ماكو شيء. والله مسوي شاي؟ لا. ها شنو هاي؟ بس مي. خلينا نسوي ريوق. تعشينا منه مقدس، خو مو مقدس. في مقدس او في رجع مكان هذا خليت تمثال علقه بالبنكه. ايش فيك مشايب؟ مشايب ايش فيك؟ انا منعش حاطه صغير. تكرم حشاش.